السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير خوتي وخياتي. البارح كنت نتبحر، كي كنت نسمع في واحد الصوت، واحد الموسيقى فاتحها واحد المحل، واني نسمع نسمع نسمع، بان لي صوت غريب هذا. قدمت شوية بانت لي الغنية تاع لطفي. ان شاء الله تسمعوني شوية ومن بعد راح ندخل لكم في صلب الموضوع، خاطر انا اصلا ما جيتش نهضر في النقطة هذه ولا على ال chanson في حد ذاتها، جيت راح نهضر على حاجة خلاف. l'essentiel كي قدمت لقيت السيد صوت لطفي double canot، وما ادراك ما لطفي double canot، اسطورة الاساطير. الحاصل سقسيت السيد، قال لي راه لطفي هبط chanson كذا. انا بحكم كنت نتبحر ما كنتش ماكتيفي الانترنت، ما كانش عندي الانترنت اكتيفيت. سمعت ال chanson، يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا يا يما العزيزه، واش راح نقول لكم تما. bon انا مش انا اللي راح نهضر على لطفي ولا نهضر على double canot ولا كلام لطفي، ولا لطفي في level وحده. لطفي هك لطفي ديرو في ليستا ودير ليستا خلاف ودير فيها number 1 number 2 number 3، فهمت؟ تما حقيقة تما ما تقدرش انت دركا تهضر على ميسي ولا كريستيانو رونالدو وتجيب لي ما على باليش انا شكون سمير زاوي، مع احتراماتي لسمير زاوي، ما تقدرش تقارن ال carrière تاع هذاك بهذاك صراحة. الحاصل حاجة فلوات les techniques، يا خويا يا خويا، تحس لطفي ما فهمتش، لطفي جديد خاطر خدم ب drill جديد وفي نفس الوقت هكا فيه ريحة زمان كما يقولوا، حاجة top top top. عاودتها شوف عبك تلمو، عاودتها في وذني chanson عبك. انا دركا نهضر معكم والهضرة تاع لطفي راهي تدور في وذني. chanson قمة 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 قمة، وفيها métaphore، فيها الدنيا كامل، اي حاجة تخيلها في الراب دايرها. احنا نسمعوا راب ونعرفوا راب. السيد عنده 5 سنين ما طلقش chanson، اخر chanson غناها في 2019 normalement مع الحراك ومع تسمى même هي ما تعتبرش ما يعتبرش خرجها ولا تسمى اخر chanson اللي راه normalement في 2016 السلطه حقاره، ولا نهار كان يقصف في النظام وكذا. لطفي راب، لطفي راب. الراب وشنو الراب؟ الراب انك تنتقد، انك تهدر على ال système، انك تعالج قضايا، انك تطرح. تربينا على لطفي يا اخي، فهمت؟ انا بعد ولدي رباني لطفي. لطفي قال انا في الحق كنت نربي فعلا يا لطفي double canot، قسما بالاله انا بكل فخر، حاجه نفخر بها انا، انك انت كنت ساهمت في تربيتي انا كشخص. انا كشخص ربيتني يا خويا، انا كشخص تعلمت كلمة الحق منك انت، تعلمت ننتقد منك انت، تعلمت انه كي نشوف ال système عوج ماشي كيما جماعة كان بوطفلاقة بارك فوق منهم، حاشاكم، بارك فوق منهم 20 سنة وهم يصفقوا. لا لا خويا، انا كنت نفهم ال système والسياسة، وفاهم الصوالح وفاهم العلاقات الدولية وقضية فلسطين والكيان الصهيوني وطاتي وطاطا. حاصل تما لطفي ماشي غير انا، راك تلقى الملايين كيما انا، سواء ولدين في 2000 والدين في 90 فهمت؟ à part المساغر ممكن شوية، فهمت؟ الحاصل تما لطفي لا يقارن، لطفي à côté. هذه شهادة صغيرة من عند العبد لله في حق لطفي double canot. من بعد انا دخلت les commentaires نشوف فيهم يهضروا على ديدين فلاش. مالب انا والله ديدين كلاش، عنده انا شفيت عليه بكري 2012، كان مغني واحد الغناء، كان يغني ما كانش يربي، ونشفى شوية على واحد الحادثة كما يسموا فيها. عطاوه كف ويقول لهم انا ماشي راجل، والله العظيم هكا نشفالو انا. ومؤخرا نطلق chanson عجبتني، جبتها période وانا نسمع فيه في واحد ال chanson على باباه، يا بابا على باليش واش، ما حق يعني. À part ça jamais سمعت له، ما نعرفوش، ما نعرفش، عبالي به انسان فاشل، انسان يعني هكا ماشي انسان اللي انا نتبعه حقيقة. يهضروا عليه قال لك باللي لطفي ويكلاشي في لطفي. انا والله العظيم même كي شفت الفيديو انا قلت هذه حكاية ملفقة دايرينها شغل نميمة، وكي لطفي رجع وما على باليش زعما يديروا شوية tapage. حاصل دخلت نسمع في السيد وانت gangsta وما على باليش واش، و normalement واش، normalement واش، واهدر على نائل. يا بغل انت يا حمار، واحد 5 سنين هو حابس يرجع لك يهدر لك على نائل، علاه انت ما هدرتش عليه يا اخي؟ انت في ال domaine، انت في الجزائر déjà، même كي تهدر على ماكرون هذاك تاع فرنسا ما راح يصرى لك والو، راك في الجزائر، ما راحش يجوا فرونسيس يدوك، فهمت؟ انت حاب لطفي باصي في فرنسا تما انت باي عجبك الحال. علاه لطفي ما غناش على فرنسا؟ قول يا واحد الطنه، لطفي ما غناش على فرنسا، ما كلاشاش فرنسا، فهمت؟ ما هدرش على ال système، ما هدرش على الامريكان. ما لطفي يا لطفي، الناس شفت ناس يهضروا يقول لك لطفي 98، لطفي يا صاحبي بدا في التسعينات، في ال début تاع 90، 93 و 94، 94 بدا يخرج لطفي في les chansons. ها لطفي الالبوم تاع كاميكاز بالك في 95 ولا 96، انا ما حضرتلوش، كنت صغير، كانش كنتش نسمع له. انا بديت من 2000 وارواح ل 2002 ل 2003. لطفي كان مع النظام، كان في وقت النظام ويكلاشي في النظام، خلى ما سبهم، ما خلى ما تغلطوا الرأي العام انتم درك. انت كي عدت قوات، حاشا السمعين خوتي يسمحوا لي، خاطر انا قاسني، انا كان عندي des principes في الحياة تاعي، اذا تقاسوا راني نهدر، فهمت؟ لطفي راح تغلطوه درك ترجعوه خائن، خائن للوطن. تسمى اللي يهدر كلمة الحق واللي يكلاشي النظام ولا واش. لطفي سبته مع النظام ككل، ما مع بوتفليقة. واش كانت نيتنا؟ زوج حوايج، نهار سب كلاشا سلال، كي سلال استغفر الله العظيم ربي رجعوا القرآن الكريم رجعوا شعر، استغفر الله، واللي يسب في ربي بطريقة غير مباشرة، خلى ما هدر كلاشاه لطفي. وعنده على العهدة الرابعة، العهدة الرابعة ماشي الخامسة. يا الدرباك انت كنت تدربك انت وداند وجماعة في العهدة الخامسة كنت تدربك انت. لطفي انتقد النظام في العهدة الرابعة 2013 2014، كلاوها وما على باليش واش. راح ترجعوه دركا باللي راهو خائن للوطن. واش من وطن؟ واش من وطن خانو هو؟ ملي خلق هو يغني على الجزائر، ملي خلق هو يدعم في الجزائر، ملي خلق هو يقول للشبيبه نوضوا واخدموا نوضوا كذا، même في عز الالم وفي عز المحنه. لطفي في وقت الارهاب هو وعبدو بلكانو و MBS ومع respect الكبار كامله، بصح لطفي صراحة اسطوره، لطفي وحده. لطفي مسلم وبلطي وهذوك ومتعلموا من عند لطفي، بسيكو ام تعلموا من عند لطفي. تجي انت تهدر، تجي انت بخنونه كيما انت، وجهك يزحش، ما خلق ربي، ربي ما خلقكش هكاك، انت اللي قلبت روحك هكاك ومغمض عينيك. والله ما يخزر فيك الواحد يثاوب يا صح، تجيب الثواب. تجي انت تهدر على لطفي وما على باليش واش والنظام، وروح اهدر على نائل، وعلى لا ما هدرتيش على حكاية نائل، على انت ما هدرتيش على حكاية نائل، علاش انت ما درتش titre وهدرتي على الوضعية ولا يا الكافي يا المشمع. Niveau bas كيما انت تهضر على لطفي. مانيش والله ما راني نهضر لك على المستوى العلمي ولا ما على باليش واش، مانيش نهضر على المستوى العلمي، المستوى العلمي à côté. لطفي باينة واضحة، انسان هارب géologie وماجستير وواحد بصح نهضر لك على لطفي كلطفي، كثقافة، كفن، كراب، كرسالة، كمجتمع، صاحبي لطفي الراب في هذاك الوقت كانوا يسموا فيه ال double canon. الراب شفت انت كي كنت تغني في حومتك يقولوا لك كي دير في ال double canon، كانوا كي يشوفوا واحد يغني rappeur جديد ولا يقولوا له او ال double canon، même يكون ما عنده حتى علاقة، يكون في وهران ولا تمنراست ولا يقولوا له double canon. Tellement لطفي هو الراب في الجزائر، هو لا محالة في الوطن العربي، في l'Afrique كاملة لطفي، فهمتي؟ لطفي كان ينافس في وقته في ديامس وفي لافوين وفي مسلم وفي ما على بالي شكون، كانش ينافس في حشرات كيما انت اخرتك تغني ويسبوك وما على باليش، même انت في حد ذاتك يا حشرة اسمك La Canon 16 هك، يعني انت اصلا رافد الاسم الفكرة من عند لطفي double canon. انت عندك فيديو قديم كنت تهدر على لطفي، تقول لهم انا كنت نتمنى نشوف لطفي يفوت حدايا، دير سيلفي مع لطفي نشوف لطفي. قلت عندك واحد الهضرة قديمة قلت لهم في عنابه لطفي double canon تهضر عليهم دير استغفر الله، وذرك يا واحد الشناتة طلعت بك شوية راك تشوف في روحك كقصة. يا ودي الرجوع الى الاصل فضيلة، كيما انت راه ما يطولوش، فهمت ولا لا؟ انا درك في 2023 لحد الساعة نسمع في كاميكاز ونسمع فيه، فهمت؟ انت شكون يسمع لك؟ عبك انتم تهضروا بلغة الارقام والارقام و les vues وانا ويوتيوب شحال سمعوك انت؟ شحال سمعوك ملي فتحت ال chaîne يوتيوب تاعك؟ شحال فيها؟ واش فيها 500 مليون كله؟ نهضر لك على كلش 500 600. انا وحدي سامع لطفي مليار مرة، انا بركة لطفي كون جيت نحسب فيه بالمشاهدات انا شفته 1000 مليار مرة وحدي. خلي عليك الملايين اللي سمعوا لطفي وتربوا على غناء لطفي والولاد الصغار. انا واحد من الناس، انا نجيب ان شاء الله نتزوج ونجيب طفل كش النهار نربيه على غناء لطفي باش يطلع راجل، ما يطلعش حاشاكم طحان كيما انت. والله العظيم السيد لطفي هذاك double canon، بالك انت كعبك بها المعلومات هذه، بصح انا حبيت نوجه رسالة للجيل الصغير والوليدات الصغار. لطفي كي كان يهبط البوم يا وحدتنا، راك فاهمني، يتباع قبل ما ينزل للسوق، قبل ما ينزل déjà السيديات ولا les cassettes يفرغوا، فهمت ولا لا؟ لطفي كانت الرجالة تلمد فيها بالالف فرنك با يروح يشري الكاسيت. كان واحد تلقاه يخدم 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 با يروح يشري Walkman ولا MP3 ولا lecteur CD ولا با يسمع لطفي double canon. عالج القضايا، عالج، خرج رجاله. انا عندي صحابي واحد médecin، واحد prof، واحد كامل تربينا على لطفي double canon. شي انت واحد مش نحكيك على نقطة كعلم ولا نهضرك على مستوى دراسي ولا لا، نهضرك ثقافة، طلعنا رجالة. انت الزح شابو اللي راك لابسو تاع الاخر تاع قوس قزح مغمض عينيك، حاشا خلق ربي. علاه يا خويا تجيب السب روحك؟ علاه كنت مهمني قاعد tranquille مع هذوك التافهين اللي كيما انت تكلاشو في بعضاكم وما على باليش وحياتكم جميلة. علاه تتلاح على وش داك للواد يا زيتونة؟ فهمت؟ شوية قدر، شوية. السيد هذا كطابط المروك يعرفوه، يسمعوه الشيوخة، يسمعوه فيه الشيوخة مش الولاد الصغار. في وقت كان الالبوم مثلا بيهبط من الجي مثلا. للجلفه ولا ما على باليش انا التيارت، ولا يضرب بكا شهر ولا با يلحق الالبوم. درك راك تهبط chanson يخرج يبان للناس وتبان social media وما على باليش واش، تفهمني؟ تا قعرة قعرة الهضرة ما تعرفش تهضر يا صاحبي، normalement الهضرة ما تعرفش تهضر، طيح خشين والوطن وانت قواد النظام، انت قواد قود، حتى ما هو يقود كيما انت. انا واحد من الناس عندي نفس افكار لطفي دوبل كانو، كاين مليون بشر ولا الملايين اللي عندهم نفس افكاره. لا انا لازمني نصرفق لل système با يقولوا عليا ها، ولا حاب تركب على الحادث ترمي روحك فوق الموجة، ها الموجة تديك المرة هذه يا صاحبي. هذا ال patron هذا واش راح يقول فمي هذا السيد، هذا نقطة وارجع للسطر، ما شغل كي تذكر اسمه ما تزيدش، ما بات تقول فيه كلام طيب ولا مليح، ما تلقاش تهدر فيه السيد، تحشم بقى تهدر فيه، يفرغ الكلام قبل ما تبدا تهدر فيه لطفي، يفرغ الكلام، تجي انت تسب فيه وتخون فيه، يزح انسان منفي، ال système مقاطعو، الدنيا مقاطعو، فرحان مداير chanson، ناس فرحانين يتبعوا فيه، ناس كبار يتبعوا فيه، فهمت؟ جيت انت كل بغل رميت روحك في نص الحكاية، كل بغل حبيت تسمم الفرحة، حبيت سبحان الله يا ربي، حاقد حاقد يزح يا مسيادك. انت في الراب درك حاليا في الراب شكون؟ انا كشخص كاين حبات نسمع لهم شوية ماشي بزاف، يوبي، فلان، تراب كينج شويات خاطر يطيح، انا مانيش وذن تاع ما نسمعش اللي يطيح بزاف، surtout في قضايا les clashs، نحب التطياح يمشي في محله مش في، فهمت؟ يوبي ما يهدروش هاد الهضرة، خاطر عبالهم بلطفي واش، بصح انت لانك بغل ولي كيما انت، كيما ذاك اللي قبل عامين ولا ثلاثة قال لهم لطفي يحبس، لطفي يحبس، طلوا عليه هذاك، من نسيت واش اسمه هذاك، راح لي اسمه فوبيا، روحوا طلوا عليه هذاك فوبيا، قول له ارواح البغل اسمع، تصنت لل chanson، تصنت مزك، هذا ما يبانش، هذا style تاعو ما يبان. السيد في 3 دقايق دار لك كل شيء في الراب، دار لك كلش، paroles، موسيقى، les techniques، دار لك كلش، حيرك تسمع وتحير. انا من البارح وانا نسمع فيها، غير نسمع فيها راسي يضرني تنمو سمعتها. هذا ما كان. انا والله مانيش راح نقول لكم بارطاجوا الفيديو هذا يوصلش ل20 normal، ما عنديش مشكل. انا نقول لكم ال chanson تاع لطفي ولطفي دوبل كانو دعموها خوتي، طلعوه باه المساغر هادم يسمعوه، باه يترباو منه، باه يفهموا الدنيا، باه الدنيا راهي ماشية بيضاء وحمراء وسيف وموس وقتل وجري وهرب. الدنيا ماهيش هذه هي الدنيا، الدنيا خدمة وصلاة ودين وأمل وعمل، فهمت؟ سياسة ودولة ودنيا، فهمت؟ لازم المساغر يترباو على الشيء هذي باه يطلعوا عينيهم محلولة. ماناش كامل راح نطلعوا كامل متدينين ولا كامل خلاص واصلين لل top niveau ولا كامل دكاترة، بصح نطلعوا فاهمين الدنيا بالناس هادم، مش بالامثال كيما هذا شو اسمه فلاشة هذا ولا، فاهمين اخوتي؟ والله نطلعوا نحاربوا الرداء. انا عجبني par exemple واحد من القدماء، حتى هو كان يصارع في النظام وكان فريد كلاميتي، عطية الصحة رجلة، هبط سيد chanson فرح، عزو هوت كيلار، عزو malgré كان عنده معاه مشاكل وكذا، بصح كي يوقف يهضر يقول لك لطفي اسطورة، خاطرو راجل، خاطرو يفهم، فهمت ولا لا؟ مش خاطر خايف منه ولا لا، لا يفهم، عنده بيناتهم مشاكل وكذا، بيناتهم بوغبار، بصح يفهم باللي لطفي راهو لطفي. فريد كلاميتي كي يقول لك لطفي لطفي. فهمت ولا لا؟ في تونس بسيكو ام، الاخر في المروك، هذاك في ما على باليش واش، ناس هضرت عليه، ناس تجي انت بالك ريحتك ناتنا يا الزح، عينك مغمضة، تبان حاشاكم، يبان يخرى في روحه في سروالو، هذا زاط البريح تخرا حاشاكم. هيا السلام عليكم، اسمحوا لنا لكان قلنا كلمة، وصلوا ال message لهاد كش راح يقول فمي، والله الرداءة، زمن الرداءة هذا ما نقول لكم، وصلنا لزمن لا إله إلا الله. اسمحوا لنا خوتي وتصبحوا على خير وليلتكم زينة. السلام.